كنمشي اسامه ضرب درعي. تبارك الله تبارك الله تبارك ما مفخوش اشادنا الواد. واش الدراري السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. شكرا بزاف اخوتي على لي كومونتير ديالكم وعلى السيبورت ديالكم، شكرا من القلب. المهم اليوم دايرين تحدي ديال اننا غادي ندخلوا الاعماق البحار وغادي نصيدوا. وراه من انفو كتشوفوا تريبورتو راه عارفين شكون اللي جا معايا. خويا اسامه واش بخير؟ هاني كلشي مزيان؟ اليوم فين غادي ندخلوا؟ غندخلوا ان شاء الله البروفوندور اللي غندخلوا لداخل الخوت. كيف كتلاحظوا البحر راه طايح مزيان، ولكن البحر ما غاديش نحكموا عليه بالنظره، حتى غادي ندخلوا لاعماق البحار وغادي نشوفوا واش فيه الكورون ولا ما فيش، واش كاينه الصفاوه ولا ما كايناش. هادشي كامل ان شاء الله غتشوفوه معنا في هذا الفيديو. ولا كنتي انت اول مره كتشوفنا ما تنساش سبسكرايب لايك وخلي شي كومونتير وبارطاجي مع صحابك، ولا تسقاو نمشيو للمغامره ديالنا. هذا هو الماتريال اللي غادي نحتاجو، راه كيف وريناه لكم قبل في بزاف ديال الفيديوهات. هذا هو الماتريال، وانا الخوت راه باقي ما خديتش ماتريال. صراحه متحمس انني نشري ماتريال ونولي نغطس، والله حتى متحمس. هوايه زوينه وكيعشقها اي واحد الدراري. الله مني غناخذ ماتريال غادي نولي نغطس الدراري. الخوت حنايا غاديين، الله بدينا نلبسوا في حوايجنا وبان واحد الكليب شو كيدير تبارك الله ما شاء الله. شو كيدير زوين كيوت والله حتى كيوت. كاين حدا هذا الموطور هذا ومخبي على الشمس الخوت. شو الكليبات الصغيورين راه كتقهرهم الحراره مساكن. شو تبارك الله تبارك الرحمن. اسامه لبستي التقيشراتو؟ التقيشرات ناضين عندك هاد العيبات. شحال كياخذوا التقاشره اسامه؟ قالوا لي غاليين، سولت عليهم بغيت ناخذهم من 200 درهم حتى 400 درهم. واو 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 واو. الماتريال ديال الغطس الخوت راه غالي بزاف الدراري. راه كتسمعها 3000 درهم 4000 درهم. مثلا كومبيل انا كنت باغي ناخذو والبارح سولت عليه قالوا لي 3000 درهم. و3000 درهم هذا ما كيكونش شي كاليتي ياك؟ لا 3000 درهم تقدر تاخذ لك شي واحد زوين ياك. اللي غالي بزاف شحال تقريبا؟ كاين من 10000 حتى ل 20000 درهم. سمعوا من 10000 درهم ولكن حتى ل 20 ديال الغطس الخوت تقدر تاخذو ب 2000 درهم 1500 3000 2500 فهمتوا؟ هذا هو الحساب. وعاوتاني اللي بغى بنادم يبدا ينقز راه كاين ماركات اللي غاليين بلا ما نذكر السميات ديالهم، خذ كومبيل حتى المليون. شو تبارك الله الدراري. يعني الماتريال ديال البحر راه غالي. والفيزي شحال داير مثلا الدراري اللي بغى يغطاس وعجبو هذه الهوايه ديال الغطس؟ كيبدا من على حساب المليح. الفيزي المليح تقدر تبدا تاخذه من 1500 درهم فيزي مليح. الموليني ديالو الجراره ديالو دايره 400 درهم. شو الخوت يعني راه الماتريال شويه غالي، ولكن راه في حد ذاته مزيان. خاصك ضروري تاخذ شي حاجه مزيانه للبحر، حيت البحر ما فيهش الثقه الخوت. غتاخذ شي بالمات لافيرا يقدروا ينصلوا لك من رجلك، تاخذ شي يقدر يتهرسوا وشي كومبيل كيجيك البرد. الا دخلتي لداخل الاعماق البحار راه كيكون الدراري الماء بارد في الداخل ديال البحر. المهم الخوت الواحد هو اللي ياخذ ماتريال شويه في المستوى. داكشي على الصابر. انا الخوت ما بغيتش نزرب ناخذ ماتريال ناقص ونولي غير مكرفصو ومكرفص راسي. وانا هادو الثقالات الخوت شوم، هادو الثقالات راه فيهم 7 كيلو الخوت. هادو الخوت لا ما كانوش هادو الثقالات الخوت هادو راه خطر. هادو اللي داير دابا انا هادو راه مصاوبهم اسامه راه ما شاريهمش هادو راه اخطر حاجه. وما هاد اللعيبه اللي شوف شو هذا راه ما خصوش يكون. خاص يكون عندك ثقاله الا بغيتي تطلقها تطلقها في البلاصه. حيت دابا الثقاله ملي كتكون في الفندق الا عركتي خاص يكون عندك واحد الثقاله فيها واحد البزيم هنا، غير كدير ليه بحال هكا كتطلق كطلع انت دغيا مع الكومبيل هو كيهزك كطلع دغيا. هذا لا غرقتي تهبط تهبط. هذا الوقت باش حيت داخل الخوت راه كاين الوقت ديال واحد 3 ثواني 4 ثواني ولا غادي يعتقوا لك حياتك. راه انت ملي كتدخل داخل البحر راه كتوليو داخل الرعب الدراري، داخل شي حاجه خطيره. راه معروف هذا السكين ضروري. هذا السكين الخوت كيف قلنا لكم في الفيديوهات اللي فاتوا هادو ضروري كيكونوا الشبكه الدراري لداخل. كتحاول بما امكن انكم تقطع بهم الشبك. شوف هذا راه المنجل الوحيد ديال الغطاس. وهذا الخوت هذا هو البيل. هذا البيل كيضوي في الغيران الخوت. بالنسبه للظلام ما كيبقاش الظلام في هذا البيل هذا. شو راه مجهد بزاف. ويلي الدراري ها باش غادي ندخل انا. تصوروا معايا انا غادي ندخل بهذا الشومبرير راه ناضي وغنشوفوا الدور ديالو واش خدام لينا ولا ما خدامش لينا. هذا غيكاري عليا اخوتي غير البروده، لحقاش انا حنايا كنبقاو في البحر بزاف ديال الوقت. اسامه شوف فين داو من الواد ياك كاين الواد الخوت كاين الواد
الله يجيبها سمينه. انا مدخلين الخنشه ودعوا معنا نطلعوا شي حصيله اللي تكون زوينه ونفرجوكم ان شاء الله باذن الله. واسامه راه ما كاينه القنص اخويا، كاين القنص خاصها تبان ليه الحوته ضربوا الجرح خاصها تبان ليه الحوته. الدراري راه ما كيزقلهاش، باش كيعجبني ما كيزقلش الحوته والو، ما كيعطلهاش، وبقى ما الله غادا كيعطيها. يا ربي شي حصيله تكون ناضيه. دراري بالنسبه للبحر راه طايح بزاف. اش بان لك اسامه في البحر؟ ما نقول لك والو، تنهود القاع. هذه هي الكلمه الدراري. دابا البحر كيبين لك راه زوين وبامكانك انك تعوم هنايا، ولكن ملي كتدخل ليه لداخل حاجه اخرى كيولي هو كيتكلم. ما كنولوش حنا كداوين بحال لا، البحر راه ساهل، البحر ما ساهلش الخوت. لذلك حذيو منه بزاف. البحر راه صعيب. البحر ساهل الخوت، هو اللي كنتي واقف والماء واصل لك حد هنا. هذه كلمه زوينه. هذا هو الساهل، هذا هو اللي نضمن لك يكون الماء واصل لك حدا ركبتك. اما ملي غتقول لي غتبدا داخل الدراع وشي لعيبه، خطر عليا انا وعليك انت وعلى اي واحد. حنتي البحر فوق منا كاملين الخوت صراحه. دابا الخوت غاديين داخلين ودعوا معانا نطلعوا شي حصيله. سير اسام. بسم الله. الله يا بسم الله. الله يسخر في هذا النهار هذا. حصيله الدراري في الدخله ما يمكنش. اسامه ضرب درعي. اللهم بارك تبارك الرحمن. اللهم بارك درعي. تبارك الله ما شاء الله. اول حصيله. اللهم بارك تبارك الله عليك اخويا اسامه. اول حصيله كاينه الشوايه اخوتي، والله حتى كاينه الشوايه. الحمد لله الحمد لله. الدراري اصطدنا درعيه وحده الحمد لله على كل حال. احنا الخوت غاديين داخلين وترى كاين واحد البرد راه ما يمكنش، ولكن احنا غاديين داخلين. اول حصيله هي درعيه. الله يسخر في هذا النهار هذا نطلعوا شي حصيله اللي زوينه. وخا البحر لتحت راه موسخ ما كايناش صفاوه. راه غادي بيا انا الواد الدراري، واد خطير هنايا. راه جارني اسامه راهو فين وصل تابع شي حوته. انا والله الا غادي بيا الواد. يلا وراه واحد البرد راه ما يمكنش. دابا تقريبا شي 35 دقيقه باش دخلنا. كاين واحد الغيران تحت منا دابا هما فاش كنصيدو. صيد الخوت كيبغي شويه ديال التركيز وشويه ديال الصبر. وترى دخلنا لداخل وباقي كنعانيو. يلا شدينا حوتي وحده درعيه، ولكن دعوا معنا هنايا كنعومو دابا في الواد. الله يحفظنا وصافي يا ربي امين. اسامه عندو دوك البالمات دايرين بحال المواطر. شادني الواد انا الخوت، الله الا شادني الواد هذا. علاش دايرو الدراري فوق منه انايا؟ على حساب البث. عارفين راه كيبقى الغطاس كيبقى واحد المده في البحر. داكشي علاش قلت ضروري نجيب هذا نهزها صدري من الماء على الاقل باش الجسم ديالي يتحمل البروده شويه. حاليا الخوت دخلنا عند الموج غليظ. الموج غليظ بزاف. واو الموج غليظ.
البحر راه خايب بزاف وداخلين ليه صراحه. الله يحفظنا وصافي. ها نتوما يا ربي السلامه، يا ربي تكون معانا يا ربي. المهم الخوت اضطرينا نخرجوا. الحوت ما كاينه الصفاوه، وهي هاد الحوته هي اللي لقينا، هي هذه صافي. ولد ديال الدرعي، ولد ديال الدرعي هو اللي لقينا الخوت. الحوت ما كاينش وقيله مع الماء بارد والبحر مخلوض لداخل. غادي نمشيو نجمعوا صدفيات البحر وغادي نقصيوهم. على لي الاستسلام الدراري. دابا راه غادي نمشيو نجمعوا فواكه البحر، خاصنا ضروري نقصيو، راه فينا الموت ديال الجوع. البحر دابا ما كاينش فيه الحوت والو، تقريبا ماشي الوقيته ديال الحوت دابا. داكشي علاش خرجنا الخوت. جاب الله داك الدريعي الصغيور تا هو غادي نشويوه ان شاء الله باذن الله. انا الدراري اللهم بارك، هذه هي اللعيبه اللي غادي نتغداو بها ان شاء الله. ما جابش الله في البحر، جاب الله غير هذا الكليفيط هذا الخوت. شوف وغادي نكملوا بهذه. الله بنين هذا الخوت، جربوه. كي جاك وسام ناضي. راني هاي وحده كبيره. حرس لي وجبدها بيك. الله اكبر. هاي ناضيه الخوت. هاي اللهم بارك. شو كي دايره، شو بسم الله. بسم الله. هذه بقينا تابعين الصخره الخوت، ولكن هذا الشيء راه بنين. تبارك الله تبارك الله تبارك الله، اللهم بارك. راه اسامه راه ديالي ولا ديالك؟ ديالي يا خويا. انت من الصباح حتى تاكل اصاحبي. مع عنده الموس راه من الصباح هو يخشي في وجهه. شو كنحيدوا له هاد اللعيبه هادي. ها هي كنشلوه هنا في الماء. يا بسم الله. هادشي الخوت والله حتى بنين. يا سلام. تزرب عليها. ها هي. ويلي تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله، اللهم بارك الخوت. واش حنا غنضيعوا البحر؟ عمرو يضيع بنادم. ها دز لي وحده. هاي وحده الخوت. هاي وحده الدراري. شوف شو الدراري كي دايره واعره. هاي الخوت شو كي دايره. تبارك الله لي زويت هذا. اشللو كون ما داق هربان ديال بصح. تبارك الله تبارك الله تبارك الله. عرقناه. احسن كاسكروت ديال البحر، شي حاجه اللي هربانه بزاف. شو كي دايره. تبارك الله. اسامه هر الموس. الشير بنين هذا الشير. ويلي تبارك الرحمن تبارك الله. قريويشه. عرية الشده ديالها. عرية صاحبي وشد نوريك. هانت راه غنشدها من هنا. عطلع على هاكا. بحال ما راه وحده اخرى. بلاش ريح الصاحبي. ريح نوريك الشده ديالها. بلاتي راه بغيت نشدها حتى راه داير ليكاتها. ولا هاي ديما نشدها من هنايا. حيدا اسامه حيد حداتك صافي. راه ما كتشدهاش من تما، كتشدها من رجليها. رجليها هاي كتشدها تحكمها من رجليها. هاي يا الخوت. ابو زنيبه. شو هادي راه صغيره. غنشويوها حتى هي الخوت. هادي غنديو نشويوها. نشلو الفاس سبحان الله كي داير. والله الخوت تعرقناها بدوك اللعيبات واعرين. اسامه كي جاك داكشي بنين، واخا ما طلعناش شي حصيله اللي كبيره، ودوك اللعيبات كليناهم راهم واعرين بزاف. والله خاصكم تجربوهم الدراري. الداري يزيدور. الله ينس الداري يزيدور. شي حاجه بحال صار فيا سبحان الله.
الزربيه ديال الله على راحه. الله واخيرا اسامه ما صيدناش، ما حالفناش لحد نصيدوا بزاف، هاني ماشي ديما غتصيد، ولكن الحمد لله. وانا الخوت هذا هو الكلايفيت ديالنا ديال الدرعي، اللهم بارك. هذا هو اللي غيكون الوليمه ديالنا، واخا ما حالفناش الحظ اننا نصيدوا كميه هائله من الاسماك، وراه كيف كتلاحظوا البحر كان خايب خطير ديال بصح الخوت، والحمد لله على النعمه ديال الله. هذا الله يجعل البركه كافينا اسامه ياك. اللهم دريعي صغيوره ولا والو. ودابا هاد الحوته صغيره وخاصنا نتقاسموها. القناعه هي كلشي. شويه الخوت وراه بنين هادشي. هانتوما خوتي القناعه راه هي كلشي. هما الحيمات ناضين هاك. الحمد لله. ترى هادشي راه بنين. ترى احسن ماكله هي في الدرعي. راسو غناكلو لي انا. الخوت الدرعي هذا راه من اغلى انواع الاسماك. الدرعي هذا راه كيوصل الثمن ديالو حتى ل 3600 اللي هي 180 درهم حتى ل 200 درهم في الوقيته اللي ما كيكونش الحوت كيوصل حتى ل 200 درهم الكيلو. اسمع راه غالي الخوت. والحجم ديالو كيولي كبير، كتولي فيه كيوصل حتى ل 20 30 كيلو. كبار الخوت هذا. يعني حنا دابا راه كنتغداو على سمكه نادره. انا على الحيمات. هذيك ترى بنين اخويا والله حتى بنين. اسامه كي جاك داكشي؟ وكل شيء فيه بنين، حتى الراس حتى هو ناضي. الراس حتى هو ناضي الخوت، شي حاجه ناضيه ماشي بحال الحوت اللي كيتباع الخوت كتجيبو كتلقى الراس ديالو خانز. هذا حوت اوريجينال. والريحه ما خلينا فيها والو الخوت، واخا وحيده ولكن الحمد لله فاتنا. القناعه هي كل شيء. المهم اخوتي غيكون سالي الفيديو ديالنا هنا. لا عجبك الفيديو ما تنساش سبسكرايب لايك وخلي شي كومونتير وبارطاجي مع صحابك، ونتلاقاو في فيديو جاي ومغامره جديده. ما حالفناش الحظ اننا نصيدوا واحد الكميه ديال الحوت، صيدنا غير وحيده، وهادشي اللي كاين الدراري. نتلاقاو في فيديو جاي.